أهلا أصدقائي في رحلتنا نحو شمال المملكة. الانطلاقة كانت من مدينة البروج نحو شمال المملكة، وبالضبط شفشاون ومدينة تطوان. خصصنا هذا الجزء وهو الجزء 14، خصصناه للطريق الرابطة ما بين عين دفالي وصولا إلى مدينة وزان. وفي هذه الرحلة الهادئة كما ذكرنا نسلك الطريق الرابطة بين عين دفالي ومدينة وزان، طريق يحمل بين منعطفاته جمال الطبيعة المغربية وروح القرى الهادئة التي ما زالت تحتفظ ببساطتها وسكينتها. ومنذ بداية المسار تبدأ المشاهد الطبيعية في الظهور شيئا فشيئا، تلال خضراء، أشجار متناثرة وحقول واسعة تمتد على جانبي الطريق، وكأن المكان يرسم لوحة طبيعية لا تنتهي.
وهنا يصبح السفر أكثر من مجرد انتقال، بل تجربة مليئة بالتأمل والهدوء، حيث يمتزج صفاء الطبيعة بجمال الطريق، القروي الهادئ.
بين عين دفالي ووزان تتغير الملامح مع كل كيلومتر، وتظهر الدواوير الصغيرة والبيوت البسيطة التي تعكس روح الحياة القروية الأصيلة. حيث ما زال الإنسان قريبا من الأرض والطبيعة بعيدا عن ضجيج المدن وتسارع الحياة. هنا الطريق لا يمنحك فقط مناظر جميلة، بل يمنحك إحساسا خاصا بالراحة والانتماء، وكأن الزمان هنا يسير بهدوء مختلف. السماء الواسعة والهواء النقي وصوت الطريق الممتد وسط الطبيعة كلها تفاصيل تجعل من هذه الرحلة لحظة تستحق التوقف والتأمل. ومع الاقتراب من مدينة وزان تبدأ ملامح المدينة الروحية والتاريخية في الظهور، لتكتمل الرحلة بين جمال الطبيعة وعمق المكان في مشهد يعكس جانبا أصيلا من المغرب الهادئ والبسيط. إنها ليست مجرد طريق بين عين دفالي ووزان، بل رحلة عبر الطبيعة والذاكرة والتفاصيل الصغيرة التي تمنح السفر معنى مختلفا.
وإذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من رحلاتنا القادمة عبر أجمل الطرق والمناظر الطبيعية في المغرب. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى لقاء قريب في رحلة جديدة. والجزء القادم هو الجزء 15 سوف يكون مخصصا لمدينة وزان. وإلى لقاء قريب في رحلة جديدة.